السلام عليكم. نتمنى من الله يكون كلشي على خير وبخير. سي عبد الهادي، سي عبد الإله، مرحبا. فاطمة، مرحبا بكم. سي دريس، إيمان، سليمة، سي العلاوي، مرحبا بكم. ألينا، مرحبا. نتمنى من الله يكون عندكم داز نهار مزيان، بديتو ال week-end بخير وعلى خير. المهم اليوم ان شاء الله غادي نبداو الحصص ديالنا باش نتعرفوا عن قرب على التجارة الخارجية و l'import-export، الاستيراد والتصدير. وان شاء الله نحاولوا ندخلوا فيهم بشوية بشوية. في الاول تكون واحد النظرة عامة على ال domaine، حيت بزاف الناس تيخلعهم ال domaine، تيبان لهم شي حاجة اللي vague بحال كي. طيب c'est normal، لانه مجال اللي هو معقد، فيه كيتكون بزاف ديال ال components، وحتى المعلومات فيه قلال، فيه ما هو نظري اكثر ما هو تطبيقي. يعني الناس اللي كيطبقوا داكشي يكونوا قلال، وحتى التطبق حتى زعما حتى الناس اللي كيكونوا des praticiens ولا des experts، كتلقاه مثلا كيجرب اليوم حاجة، مثلا القوانين كتبدل، هذاك الشيء اللي جربو واللي خدم عليه مع الوقت كيولي obsolète، يعني ما كيلقى براسو، هذاك الشيء كيتجدد. يعني ديما كيبغي ال update، وديما الواحد يبغي يكون à jour في القوانين والمسائل. ولكن كاين شي امور اللي هي basique، يعني اللي كتبقى ديما ما راه تبدل. هذاك الشيء اللي حنا نحاولوا نديرو، نعرفوا حنا الاساسيات باش اي حاجة من بعد كدير شي update ولا حاجة كتبدل ما كتاثرش في داك الشيء اللي عرفتي، وما كتاثرش على المعلومات ديالك. يعني كتبقى التجربة هي تجربه، لان التجارب كل واحد التجربة ديالو في شي مجال معين، وكل واحد الطريق اللي يسلك. يعني ما تنظنش ان داكشي كيبقى نفسه، ولكن الاهم من هادشي كامل هو ان الواحد يعرف ال basique باش من بعد اي حاجة كما قلنا ملي اي حاجة جديدة ما كتبقاش، يعني كيتعلم ليها ومن بعد كيعاود يعرف فين يوظفها ويعرف كيفاش يستعملها في المجال ديالو. OK، حنا الناس كيدخلوا شوية شوية، donc واحد نحاول ما امكن نبدا، ولكن غير باش تكون الاستفادة عامة. المهم نبداو دابا، نتوكلوا على الله نبداو. بالنسبة لل commerce international ولا l'import-export بصفة عامة، يعني ما نحصروش غير في l'import ولا في l'export، ولا نحصروا مثلا غير ان السلعة جبتها وغادي ندونها ولا، ولكن هو domaine اللي مركب، وكل حاجة مرتبطة بحاجة. يعني شنو خصني ندير؟ خصني انا هذه ماشي غير في المجال ديال ال commerce international، ولا في جميع المجالات. يعني اي مجال بالنسبة لي انا جديد عليا ولا عاد نتعلم ليه ولا عاد نبدا فيه، يستحسن ان الواحد بحال تقول ك décortiquer داك المجال، كتعرف المكونات ديالو، كل حاجة مناش كيتكون، باش ملي كنبدا نطاكي وبدا كنبدا نتعلم ليه كيجيني ساهل، كنكون عرفت كل حاجة بوحدها، ونعرف كل حاجة علاش كتصلح، ونفهم كل حاجة بوحدها باش نقدر نماستر هذاك ال domaine، ونقدر هذيك الساعة نبدا ال business ديالي. حيت كاين مثلا ال business ديالو حاجة اخرى، ولكن العائق ديالو هو ال commerce international، ما تيفهمش فيه، تيقدر ما كيقدرش avancer في ال business ديالو. ماشي بالضرورة انك تفهم فيه تكون يعني كطير فيه، ولكن على الاقل تكون كتعرف ال basique. يعني الا كتعامل مع transitaire ما تلقاش مشاكل معاه، الا كنتي كتعامل مع transporteur ما كتلقاش مشاكل معاه، مع الديوانه، مع الادارات، l'office de change، مع البنكه، Portnet، يعني كاع المتدخلين في stakeholders اللي كيكونوا في ال domaine ديال ال commerce international ما كتلقاش معاهم مشاكل. علاش؟ لانك انت عندك الاساسيات فاهمهم. دابا في ال commerce international المسائل المهمة اللي خاص الواحد يبدا بهم، ولا نبداو بعدا كنديروا واحد التعريف بعدا. كاين ال commerce international ولا التجارة الخارجية، هي ماشي بحال التجارة اللي هي داخل، يعني اللي كتكون وسط، يعني في بلادك، لانه كاين فرق شاسع. اول حاجة ملي كنهضروا على ال commerce international، انت كتعامل، يعني كتولي عندك علاقة مع الادارات اكثر من عندك علاقة يعني مع شركات عاديه. الشركات انت مازال انك تلقى مثلا كدير sourcing وكتقلب على ال produit اللي بغيتي من اي بلاصة في العالم، ولكن بحال عندك des barrières، يعني بحال ديما عندك بينك وبين داك ال produit البحار، بزاف الحوايج، المشاكل، بزاف الحوايج، الادارات، القوانين، هادشي كامل كتبقى بينك وبين هذاك ال produit باش تجيبو. donc اهم حاجة في التجارة الخارجية هو هذا التنظيم، يعني هاد القوانين اللي كاينه، يعني القوانين المعقدة وادارات كتار ويعني يعني ال process كيكون معقد، يعني ماشي بحالو بحال التجارة اللي هي في نفس البلد، يعني في بلادك. هذيك كتكون عندك ال produit ديالك، سوا صايبتيه، شريتيه، ستوكيتيه، كتقلب على client، كتشارجيه في simple camion ولا هذا وكيمشي ليه، فهمتي؟ سوا صيفطو ليه في امانه ولا هذا ولا في car ولا، يعني الامور ابسط واسهل، القوانين ما معقداش بزاف، حتى في ال accounting وداكشي، القوانين ديال ال comptabilité والمسائل ما كتكونش معقدة بزاف. يعني الامور كلها الى حد ما اسهل وماشي و souple، ما كتطلبش واحد المجهود اللي هو خارق. اما ملي تنهضروا على التجارة الخارجية فكيكون عندك بزاف ديال les barrières. يعني اهم شيء تبدا به هو تعرف القوانين وتعرف المؤسسات وفين تدخل وفين تخرج. ملي تنهضروا على ال commerce international، المكونات ديالها راه هو كتلقى اول حاجة هو عندك ال supplier، يعني اللي غتشري من عنده السلعه. يعني هذه اول حاجة كدير، مثلا كتقلب على les fournisseurs اللي غتشري عندهم السلعه، يعني البيع والشراء، يعني ولا ال procurement، يعني المشتري، ادارة المشتريات. ملي في ادارة المشتريات اهم حاجة هو انك تعرف ت négocier، تعرف تقلب على les fournisseurs، ولكن هذاك reliable suppliers، يعني دوك اللي موثوقين وهذا، يعني هذه مسائل اخرى نهضروا عليها من بعد، كيفاش انك تلقى اللي كيكونوا يعني الموردين اللي موثوق منهم وداك الشيء. يعني هذه هي المرحلة الاولى، هي مثلا هي البحث على الموردين ولا تقلب على السلعه. produit خصك تكون تعرفو، تكون انت مجربو هنا في المغرب ولا كتبيع وتشري فيه في شي شركة اللي انت خدام فيها ولا كذا. ولكن من بعد انت كتبغي انك تجيب هذاك ال produit ديالك انت بوحدك، ولا انت déjà كتجيبو ولا كتاخذو localement، من بعد كتولي تبغي انت تخصص في هذاك الشيء. يعني كتكون عرفتي ال produit، بعد كتعرف فين غتقلب عليه، واش في la Chine، في تركيا، في هذا. خصك تعرف هذاك ال produit فين كاين ارخص والجودة والمسائل. وعاد عاوتاني تشوف البلاد ديالنا المغرب، شنو هي الدول اللي عندها مع اتفاقيات ديال التبادل الحر باش تقدر تستافد، ما تخرج الديوانه بزاف. donc هذه المرحلة الاولى، كتكون عرفتي ال produit، عرفتي من تجيبو، هذيك من نجيبو، تكون هذا الاساس، هذا اساس الثمن، اساس الضرائب، اساس الجوده، هادشي كامل، هاد المعطيات كلهم كديرهم. فاش كتكون كتقلب، بطبيعة الحال انت ماشي كتقول غير نقلب غير في la Chine بوحدها ولا غير في تركيا بوحدها ولا في مصر ولا هذا ولا في اوروبا ولا في امريكا، ولكن تقدر تقلب فيهم كاملين وكدير واحد fichier وكتبدا تقارن هذا اللي من اوروبا ولا من هاد البلاد الفلانية بشحال تقام عليا، الجودة ديالو، الثمن، كلشي، هاد الضرائب، المسائل، la Chine كذا هو مثال، تركيا وباقي الدول. يعني في هذاك ال fichier كتقدر ت comparer، هذا راه مزيان في الجودة ولكن الثمن زايد، هذا راه مزيان في الثمن ولكن الجودة بين وبين، هذا راه مزيان في كل شيء ولكن الضرائب غيكونوا اغلى، ها شحال الضرائب. وكتشوف في الاخر كتقدر تاخذ القرار على حساب الثمن، ولا عاوتاني على حساب مثلا انت كتقلب غير على الجوده، ما كيهمكش الثمن. donc كل واحد والمجال ديالو، كل واحد و les contraintes ديالو. هذه المسالة الاولى هي ديال ال sourcing وديال التقلب على les fournisseurs وال product وداك الشيء. المرحلة الثانية اللي هي زعما هذا هو زعما الاهم حاجة اللي كتكون في ال logistique ولا في ال supply chain بصفة عامة ولا ال commerce international بصفة عامه، هي البحث عن الموردين وال produit، انك تعرفه مزيان وتقلب عليه. المرحلة الثانية اللي هما خصك تعرف بان في ال commerce international شنو اللي كاين فيها. كاين فيها كما قلت لكم كاين الموردين، يعني اللي عنده السلعه، كاين الديوانه ديال ديك البلاد، كاين ال transporteur اللي يجيب لك من ديك البلاد حتى لهنا، وكاين الديوانه هنا في المغرب، كاين الادارات هنا في المغرب، كاين الادارات في ديك البلاد. donc هنا كيطرح مشكل اخر، انا لقيت المورد ولقيت البضاعة ولقيت كلشي، ولكن كيفاش غادي ندير؟ فهمتي؟ هنا فين كاينه الدوخه. انا دابا راه ماشي مازال ما كنشرحش لكم الموضوع، غير كنحاول نحطكم غير في الصورة باش تعرفوا غير بحال واحد الخريطه، تكون عندك واحد الخريطة في مخك، غير السلعة هي جايه، الطريق اللي دوز منها. من بعد راه نمشيو لكل حاجة بوحدها، وكل حاجة نشرحها بطبيعة الحال، ماشي غير اليوم، لان هذا الشيء راه خص ليه شهور و سنوات باش تدرس. ولكن حنا نعطيكم العصاره، يعني ماشي غير، يعني نحاول ما امكن نعطيكم يعني المفيد، بحال مثلا شي واحد كيبني شي حاجه، ماشي كتبدا. تشرح لي السيمه مناش كتكون، وهذا ما عندهم يدير. خصك تقولي غير هاد السيمه، هذا référence اش اللي كيصلح وهذا ال référence اش كيصلح. الا بغيتي تخلط السيمه كدير شي هاد القدر ديال الماء، هاد القدر ديال كذا، القدر ديال caillasse، وكتصيب يعني بحال كذا. يعني كثرة ما هو زعما ما هو théorique و blabla بزاف. يعني احنا نمشيو للمفيد باش الامور تكون واضحه، باش اي واحد مثلا بغى يدير هاد الخطوة ديال نجيب السلعة من برا، هي راه ما صعيباش، خاصها غير شوية ديال الحيطة والحذر وتعرف غير الطريق شنو فيها. ملي كتعرف الطريقة شنو فيها كتوجد ليها. مثلا انا عارف انا الطريقة ندوز منها، البوليسه فين كاينين، ولا الجدرميه فين كاينين، ولا الحفاري فين كاينين، ولا القنطرة فين كاينه. donc كنكون موجد. بوليس غنمشي بواحد السرعة محدوده، حفاري تما غادي نقص، الرادار وما الى ذلك. donc كما قلت لكم، اهم حاجة في هادشي كامل هو نعرف المسائل اللي كاينه. donc ملي كنهضروا على التجارة الخارجيه، كما قلت لكم هضرنا على الموردين، نهضروا مثلا قبل ما نوصلوا كاع حنا للمغرب. انا مثلا كنت غادي ندير مثلا l'import، نهضروا على l'import، من بعد غادي يجي الوقت ديال l'export. ولكن راه ما يجري على l'import كيجري على l'export، بحال غير انت كتكون هنا وكتولي لهيه، يعني ولا كتكون لهيه كترجع هنا، يعني كتقلب غير البلاصة ديالك كتقلبها. كنتي في هذا المكان كتولي في المكان الاخر، كتكون كمورد كتولي كمصدر. اما داكشي زعما القوانين والمسائل راه كلها، لانه ملي كنهضروا على التجارة الخارجية راه علاش هي خارجيه؟ وملي كنقولوا تجاره اللي كانت داخلية كتجري على القانون ديال البلاد، اما التجارة الخارجية فهي تقريبا واحد النسبة كبيرة ديال القوانين راه هما كيكونوا standard في العالم كله. يعني الا maîtrisيتي l'export في المغرب ولا l'import في المغرب، اي بلاد اخرى مشيتي لها راك كنت متاكد انك تقدر نجحتي هنا راك نجحتي تماك، لان القوانين تقريبا كيتشابهوا واحد النسبة كبيره. الفرق كيكون شي حاجة قليله اللي مرتبطة بالقوانين ديال ديك البلاد، بطبيعة الحال على حسب ال production locale. مثلا هنا في المغرب لما كانش كيتنتج مثلا الالات، في واحد البلاد اخرى كتنتج الالات، راه في l'export ديال الالات غتخلص عليهم ولا كذا. في المغرب ما كتخلصش لان ما كنتجوش عليهم، ما كنتجوهمش. وزيد على ذلك يعني القوانين كتكون مرتبطة غير بالطبيعة ديال الاقتصاد ديال ديك البلاد، اما ما هو عام ولا الخطوط العريضة تقريبا راهم كيتشابهوا مليار في المية. بالنسبة كما قلت لكم، نهضروا دابا على الادارات اللي كاينين مثلا، ولا نهضروا مثلا على ال produit في حد ذاته. مثلا انت كواحد اللي باغي يبدا واحد المشروع، اهم حاجة هو يعرف ال produit ديالو، حيت ملي كتعرفو وكتفهمو مزيان وكتقرا عليه مزيان ولا كتكون خدمتي عليه، اهم حاجة اخويا ولا اخت ديالي، اهم حاجة هي ملي كتعرف داك ال produit كتعرف لاش كيصلح، شنو المطلوب، شنو اللي غادي تحتاج ليه. علاش كنقول بحال هكا؟ مثلا لنفرض انك مثلا انت كتبيع وتشري ولا كتستعمل مثلا واحد المادة كتدخل مثلا في المكونات، مثلا نقولوا مثلا ديال كتصايب pâte à tartiner، مثلا كتصايب مثلا الشكلاط بها، باش تصايب الشكلاط تدهن في الخبز مثلا، غير كمثال بسيط، واحد المادة معينة تجيبها هنا تصايب بها داكشي. انت عارف ال produit ديالك بانه يستهلكو الانسان وعارفو مزيان المكونات ديالو كلشي. donc انت بغيت دير ليه l'import، اهم حاجة عارف بانه كيستهلكو الانسان، donc automatiquement راه خصك تمشي تقول اشنو هي الادارة اللي خصني ندق بابها ونعرف سميتو، نعرف الوثائق اللي نجيب منها. donc هذه هي المرحلة الاولى، انك تعرف ال produit. ملي كتعرف ال produit كتكون ساهل عليك انك تعرف كاع المسائل اللي كاع الوثائق اللي تخصك. donc حنا غادي نهضروا على جميع الادارات اللي كاينين في المغرب. ملي نهضروا عليهم كاملين يولي من الساهل انك اي produit فكرتي فيه ولا اي حاجة فكرتي انك تجيبها كتكون automatiquement عارف شنو الادارة تمشي ليها، فهمتي؟ سواء كنتي مثلا غير كدير يعني كتجيب حاجة واحده، ولا كنتي مثلا واحد اللي اي مثلا اي produit بان لي فيه الفلوس يقدر يجيبو، يقدر تكون multi-service، تجيب multi usage مثلا ولا شركة multi-service اللي كتجيب مثلا مواد غذائيه، تقدر غدا تجيب الحوايج، تقدر غدا تجيب شي حاجة اخرى. يعني انت خدام على حساب العرض والطلب ولا حساب السوق ولا مثلا المواسم. كيجي العيد الكبير كتشوف مثلا واحد المواد اللي كتمشى بزاف، كيجي مثلا العيد الصغير كتبان لك الحوايج كذا، كيجي رمضان مثلا المواد الغذائيه. donc غادي انت مع السوق بهذه الطريقة هذه، مثلا grossiste wholesalers اللي كيخدم بهذه الطريقة هذه. هادشي علاش حنا نهضروا جميع الادارات باش الامور تكون واضحه. donc النهار بالنسبة للمكونات ديال التجارة الخارجيه، كاين الموردين، كاين الجمارك سواء في هذه البلاد سواء في ديك البلاد، كاين الشركات ديال الشحن يعني ال transport، كاين عاوتاني واحد الادارات اللي كيكونوا مرتبطين بكل produit ولا بكل نوعية ديال ال produitات، واللي هما تقريبا راهم نفسهم في العالم كله. مثلا في المغرب كنهضروا مثلا عندنا l'ONSSA. L'ONSSA اللي هي l'Office national sécurité sanitaire. هاد الادارة اللي الدور ديالها بطبيعة الحال هي حماية المستهلك، حماية مثلا السوق المحليه، وحماية المواد، حماية حتى مثلا حتى النباتات وما الى ذلك، حتى الهواء، لان كاين المرات كتدخل des المنتوجات اللي فيهم شي منتوجات اللي فيهم مثلا شي مبيدات وشي حاجة تاثر على الهواء ولا تاثر على مثلا النباتات وما الى ذلك. donc هادشي كامل، كل ما كيتعلق ما هو صحي بين الانسان والحيوان والنباتات، يعني مرتبط بهذه الادارة l'ONSSA اللي هي تابعه لوزارة الفلاحة اصلا، ماشي وزارة الصحه، تابعه لوزارة الفلاحه. واخا فيها الطباء وداك الشيء، راه اغلبيتهم كيكونوا طباء بيطريين اللي هما اللي كيتبعوا، هما اللي كيديروا ال traitement ديال الدواسه ولا ديال les produits اللي كيكونوا les produits اللي في l'import وحتى في l'export نفس الشيء. سميتو يعني انت يعني ملي كتكون عندك اي منتوج عنده علاقة بالانسان ولا عنده علاقة بالحيوان، ولا يستهلكو الانسان ولا الحيوان ولا النباتات، اصلها نباتي ولا حيواني، راه automatiquement ضروري تخصك شواهد اللي عندها علاقة ب l'ONSSA. من غير l'ONSSA كاين مثلا كاين l'ANRT، يعني اي جميع المواد ولا الاليات ولا les appareils اللي فيهم بلوتوث ولا فيهم ولا كيخدموا بالويفي، راه automatiquement ضروري خصك دوز على l'ANRT، l'Agence nationale de radio-télécom. عندنا مثلا Foodex مثلا، ملي كدير l'export ضروري خصك دوز على Foodex، لانه هما اللي كيمشيو كيشوفوا type ديال l'emballage، l'état ديال السلعة كيفاش دايره، واش ال produit ديالك t'emballé في station d'emballage agréée من عند l'ONSSA. يعني المسائل كامل كيشوفوها. بحال مثلا كاينه ادارة اخرى اللي هي l'ONICL، l'Office national para-professionnel de céréales légumineuses، شحال بحال هكا légumineuses، يعني ال céréales légumineuses، ملي كتجيب العدس، ملي كتجيب اللوبيا، ملي كتجيب القمح، ملي كتجيب les fruits secs، ضروري كدوز على الاداره. خاص يكون عندك، تكون déjà موجد ال dossier ديالك وشافوا المحل ديالك اللي قاعد تستوكي فيه واش مطابق المعايير الجودة وما الى ذلك، عاد باش كيعطوك الحق انك دير l'import. من غير كاين ادارات اخرين، بحال حنا هضرنا على l'ONSSA، هضرنا على l'ANRT، l'ONICL، كاين عاوتاني ال DMP. ال DMP اللي هي la direction de pharmaceutique médicaments ولا direction médicaments pharmaceutiques، يعني كاع les produits اللي عندهم اللي دواء، سواء دواء ولا complément alimentaire، ضروري خص يكون déjà homologué ولا approuvé من عند الادارة ديال ال DMP، عاد عندك الحق تجيبهم. هاد ال EACCE هو ولا Foodex، تحيداتو الاداره، حيداتو الدوله. شحال هذا بن كيران هو اللي كنحيدو، ما بقاش هذاك EACCE ديال l'export، donc ولا بلاصتو Foodex. لقاو غير تيضيعوا فيه الفلوس وما كيصلح، ما كيدير حتى شي خدمه. donc قلنا ال DMP اللي tout ce qui médicaments، compléments alimentaires، ضروري كدوز على ال DMP. شنو مازال باقي؟ كاينه عاوتاني الوزارة ديال الصناعة والتجارة اللي هي l'MCI، ministère de commerce industrie. هاد الوزارة الدور ديالها هي كتراقب الجودة ديال كل شيء، فهمتي؟ يعني كل شيء، الحوايج، وكل مرة هذيك la liste غدا وكتكبر. علاش؟ لانه هاد الوزاره، وزارة الصناعة والتجاره، كيقول، ولا وزارة التجارة والصناعه، كيقول لك اودي مادام حنا درنا اتفاق ديال التبادل الحر مع جميع الدول، مع بزاف، اغلبية الدول، بحال مثلا اوروبا، امريكان، تركيا، يعني ولا من السهل، يعني ولا من السهل انك تجيب اي produit بلا ما كتخلص الديوانه، كتجيبو، كتدخل ال marché وكتبدا تبيع. ولا يعني بحال تقول la référence مابقاتش هي ال droit de douane هي اللي كتحبسك، كتخليك انك ما ديرش l'import، ولكن نديروا لك واحد ال barrière اخر اللي هو حيدنا لك barrière الديوانه، نديروا لك واحد ال barrière اخر اللي هو الجوده، ديال الجوده، يعني الجودة هي اللي تولي دير الفرق. اذا حطوا هما واحد les normes، والمغرب كيخدم les normes ديال ايزو اللي هو تقريبا نفس les normes ديال اوروبا. هادوك les normes، يعني انت هذاك ال produit ديالك ما فيش هادوك les normes، راه automatiquement غادي يرجع في حاله، ولا بلا تدخلو يمشي laboratoire، اللي ما تقبلش يا اما يتحرق ولا يرجع من جا. انت لك الاختيار، حرقو كتسمى destruction، ولا ترجعو من جبتيه، ولا تصيفطو شي بلاد اخرى مثلا في افريقيا اللي ما عندهاش مشكل مع les normes de qualité. اذا هاد وزارة الصناعة حطات واحد les normes وحطات واحد la liste، وهذيك la liste غادا كتكبر دابا، فيها الثلاجات، الفازات، الحوايج، الصبابط، ال chauffe-eau. تقريبا كلشي. يعني علاش بعض المرات كتجيب واحد ال produit كتلقى براسك كتمشي بواحد اربعة الادارات ولا ثلاثه، على حسب ال produit شنو هو. كتلقى مثلا راه فيه l'IMCI وفيه مثلا حتى l'ANRT وفيه مثلا حوايج اخرى، مثلا فيه شي composant اللي ما نعرف شنو فيه، تقدر مثلا نطلب لك l'ONSSA. المهم انا غير تنقول يعني كتلقى produit واحد فيه اكثر من اداره، تقدر فيه مثلا حتى ال poids mesure. مثلا ال poids mesure هي شي حاجة اللي كتعبر مثلا ميزان، بالنسبة la liste ديال موجوده تدخل غير سميتو غير الانترنت ولا الديوانه نيت، ولا تدخل site ديال الديوانه وتقلب على les circulaires، وتقلب على ال circulaire اللي فيها la liste ديال l'IMCI، راه غير طلع لك la liste اللي كتابديتا كلها تقريبا، كل ماشي كل عام ولكن تقدر ربما شهر شهرين، كيزيدوا حاجة وفيها حتى لكم مثلا واحد كاين تلقى مثلا الصباط واخا فيه l'IMCI، ولكن جبتي واحد ال quantité معينة يقدر ما كيقول لك لا كتكون passé outre ماشي مشكل، ولا la valeur اقل من داك الشيء. يعني بحال تقول داير واحد ال barème، يعني ماشي اي حاجة واخا تجيب article واحد غدوز لهذا، ولكن لا دايرين واحد ال barème تيقول لك هذا ال article هذا ال SH code. يعني حيت دابا في الديوانه ما كنهضروش بال produit ولكن كنهضروا بال SH code، يعني داك ال système harmonized system، هو واحد النمرة اللي كان كل produit كنعطيو واحد النمرة معينة، هي اللي كنكلاسيفي بهذاك ال produit. مثلا ملي كنهضروا مثلا على نهضروا مثلا على سميتو على les machines، كتلقى في ال chapitre 85 شي حاجة كتلقى فيها كاع les machines mécaniques وداكشي électrique، ال mécanique كتلقاهم في ال chapitre 84، مثلا داكشي ديال البلاستيك كتلقاه في 36، داكشي مثلا ديال الزليج تلقاه في je pense في 64، وزيد وزيد. يعني ال 44 تلقى فيه داكشي الخشب وما الى ذلك، 01 تلقى فيه غير الحيوانات وهذا vivant، 02 تلقى فيها اللحم و les abats وداك الشيء اللي متعلق وغادا القضيه. يعني واحد هذا هو ال tarif douanier اللي كان من بعد هادشي كامل غنناقشو. دابا حنا بحال كنعطيكم غير فكرة عامه، من بعد راه تكون مواضيع خاصه، يعني كل حاجة نناقشوها بوحدها باش لتعم الفائده، باش يكون داكشي bien détaillé ان شاء الله. donc كما قلت لكم، بالنسبة l'IMCI الدور ديالها هي مراقبة الجودة ديال هادشي هذا، لانه السوق غرق بحال مثلا مكتوبوا اللي يشوفوا بزاف الناس اللي تيموتوا، بزاف الناس اللي تيتخنقوا بالشوفوا التلفازات كيطرطقوا عليهم، les chargeurs تا هو la même chose، واحد كيدير chargeur كيشارجي سميتو كيشارجي التليفون ديال الصباح كيبان لك راه تحرقت الدار كلها. donc هذا هو المشكل، يعني هاد المشاكل اللي كطرا من les produits اللي كيجيو، لان بنادم ولا غير كيبان لي مثلا ما كيخرجش الديوانه بزاف كيولي كيجيب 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 لدرجة انه ما كيهتمش الجوده. مرحبا اخويا عبد الاله، ان شاء الله غادي تبدا وغادي نجاوبوك وكاع داكشي اللي محتاجو غادي تعلم لي ان شاء الله. donc كما قلت لكم l'IMCI donc هذا هو الدور ديالها، هي مراقبة الجوده، هي ال barrière اللي تي زعما اللي الدور ديالو هو الجوده. من غير l'IMCI هضرنا دابا، قلنا كاينه l'ONSSA، كاينه ال DMP، كاينه l'ONSSA، كاين l'ONIC، كاين l'ANRT، عاد كاين بحال مثلا l'office de change اللي تا هو مهم. l'office de change انت ما كتشوفوش، ما انت خدام كدير l'import export وانت ما على بالكش بانه راه كاين، ولكن هو راه كل déclaration كتصيب ولا كل حاجة، كل transaction ديال الخلاص ولا هذا راه ضروري كيتوصل نسخه منه ل l'office de change، لانه كيتبع les transactions الداخلة والخارجه ديال ال devises ديال les opérations ديال l'import export، وتيبقى يكومباري بين شنو دخلتي بشحال بحال مثلا كيشوف les transactions اللي درتي في البنكه مع داكشي اللي دخلتي في الديوانه، واش داكشي كيتماشى، واش داكشي اللي خلصتيه على برا واش هو اللي دخلتي. واش انت مثلا قلتي البنكه قلتي لي انا نخرج مليون ديال الدرهم وانت درتي l'import مديكلاري مثلا غير واحد 200,000 درهم، تيقول لك علاش، كيجي عندك les inspections كيداروا. donc هذه امور اللي الدور ديال l'office de change هو هذا. الدور ديال l'office de change هو ال contrôle ديال ال devises اللي كيدخل وكيخرج، وكيشوف واش هذاك الشيء اللي درتي بعدا كاين en règle، واش les transactions اللي درتي légales فين مشى وعلاش، واش داكشي اللي خلصتيه هو اللي دخلتي، هادشي كامل كيبقى ديما هاد ال contrôle. هذا هو الدور ديال l'office de change. هذا عاوتاني كاين واحد الادارة مهمة اللي هي Portnet، اللي دابا Portnet بحال تقول Portnet ماشي هي ادارة زعما الادارة اللي غنجيبو منها شي وثيقة ولا هذا، ولكن كاع الوثائق كدوز عليها، ولكن الدور ديالو ماشي ك barrière ولا ماشي كادارة اللي كنحسب لها الف حساب، لا. و Portnet دار الحاجة واحده، لانه يسهل كاع المسائل ديال ال commerce international. يعني انت بلا دير déclaration، تحط السلعة ديالك، تجيبها، تبغي تدونها، وكيف يكون عندك compte في Portnet. يعني الدور ديال Portnet ماشي هو ادارة اللي لا تعطيك شي وثيقة معينة ولا داك شي contrôle معين، ولكن لا، هو واحد المايسترو، فهمتي، هو واحد ال plateforme اللي كدوز عليها انت باش تقضي جميع الاغراض ديالك، فهمتي. يعني هو كيعاونك اكثر ما يعني كيعاونك اكثر ما كيخلق لك مشكل. شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو ان جميع الادارات اللي هضرنا عليها قبل، باش كتحط ال dossier ديال قبل شنو كنتي كدير l'importation، وملي السلعة ديالك تحطها في المرسى، كتبغي تدون السلعة وكتصيفط déclaration ديال الديوانه ولا transitaire كيتكلف لك بهاد المسائل، ضروري خصك كل dossier، كل ادارة كتصايب dossier ديالك physique وكتمشي تحطو وترجع حتى لغدي ولا بعد الغدي، لا فين هي la déclaration، واش فين هي l'autorisation، واش خرجات ما خرجاتش، شنو، واش نمشي laboratoire، واش كذا واش هذا. مثلا نهضروا على l'IMCI مثلا ولا l'ONSSA، كتحط dossier physique، اوراق كتحطهم. تقدر تجي يقول لك ودي ما لقيناش ال dossier ديالك اصلا، يا ودي راه جبتو البارح وكذا، لا ما لقيناش، عاود جيب dossier اخر. ولا مثلا لا راه حطو فلان، ولكن راه داز، راه approuvé كلشي، ولكن راه ما كاينش، انا قلب لي، عاود جيب dossier، ضيع واحد 3 ايام اخرى، وزيد وزيد. يعني هاد المشاكل كلها طرات وكطرا وداز منا بزاف. ملي جات دابا ال digitalisation ديال ال procédure ديال commerce international، كان الحل هو Portnet يكون هو داك l'intermédiaire بين les opérateurs économiques وبين الادارات اللي دايرة الدوله. l'opérateur économique هو اللي كيدير l'import-export، والادارات bien sûr هما اللي مديورين باش ينظموا ال processus ديال التجارة الخارجيه. donc Portnet مثلا ملي كنهضروا مثلا على اول opération كدير فيه هي l'engagement d'importation، هي ملي كتبغي انت باللي انت كتبغي تخلص ال fournisseur ديالك، ضروري خصك تصايب واحد l'engagement d'importation، donc كتصايبو في Portnet. كاين اللي دابا Portnet حاصرو غير في هذيك l'engagement d'importation. هذيك engagement d'importation قبل كانت كدار نيشان منك البنكه. دابا اول عمليه، اول حاجة بدينا بها في Portnet هي l'engagement d'importation. كنا كنمشيو كنديرو في Portnet هي الاولى. هادشي علاش بقات ديما مرتبطة غير Portnet. كيسمى Portnet، كيقول لك بغيت تصايب Portnet، في بالو Portnet هي ديك l'engagement d'importation، alors que l'engagement d'importation غير حاجة من بزاف الحوايج اللي كنديرو في Portnet، فهمتي، اللي ربما ما كيكونش عارفهم، لانه الشيء الاخر كلشي كيكمل transitaire وعلى بالو غير هذيك l'engagement اللي باش كيخلص fournisseur. هذيك غير حاجة هي normalement كنا كنديرو نيشان عند البنكه، ولينا كنديرو à travers Portnet. donc حتى ال certificat ديال l'ONSSA هي ندوزو à travers Portnet. الا كان عندك شي حاجة ديال l'IMCI دوز à travers Portnet. l'ONIC la même chose. دابا حتى ال bon à délivrer وبزاف الحوايج، يعني تقريبا واحد النسبة كبيرة ديال ال procédure ديال ال commerce international اللي كدوز à travers Portnet باش كيسهل، وحتى la traçabilité، ما كاينش شي ورقة اللي راه توضرات لينا ولا تحرقات لينا ولا مشات هنا ولا مشات لي ولا جبتي ما جبتيش، ولا كلشي واضح في ال système. يعني عندك ال login، ال mot de passe ديالك، كتدخل كدير les opérations وكتبع ال suivi، يعني كاين واحد ال tracking ديال les opérations كيفاش كيداروا من الاول من الاخر. Donc كما قلت لكم، Portnet هو واحد ال plateforme اللي كيكون intermédiaire بيننا وبين بالادارات اللي متدخلين في ال commerce international. Donc هضرنا، كل مرة كنعاود نذكر بهذوك الادارات باش يلصقوا لكم في راسكم. Donc هضرنا على l'ONSSA، هضرنا على l'IMCI، هضرنا على ال Portnet، la banque قلنا لكم هذيك غير الخلاص، يعني الدور ديال هو الخلاص. من بعد نهضروا على الخلاص يعني les paiements، les modes de paiement، وشنو خصك في كل حاجة من بعد ان شاء الله. Donc كاينه la banque، l'ONSSA، DMP، l'ONIC، l'IMCI، هاد l'ANRT، كاينه Foodex بالنسبة للناس ديال l'export اللي كيديروا الخضرة وداكشي، l'office de change، و bien sûr كاينه la douane. La douane الدور ديالها هو انها هي كيقول لك بلوكاتني الديوانيه. الديوانه ما كتبلوكيش، الديوانه عندها مثلا في ال système ديالها كل حاجة وشنو كيتخصها من وثائق ومن مسائل. Donc انت ملي كتمشي عند الديوانه وكتحط واحد déclaration، شنو اللي تيوقع؟ تيقول لك اودي راه السلعة ما تقدرش تخرجها حتى كدير لينا مثلا يعني حتى تجيب لنا هاد الوثيقة معينه. الوثيقة معينة ما يقولش لك من تجيبها ولا هذا، انا ماشي شغلو. دابا انت اللي مول السلعه، انت اللي خصك تكون عارف، تكون مقاد امورك على تيساع، ماشي هو اللي يجي يقول لك لا راه هذه خصك دير كذا وكذا. هو خصك تجيب ليه، كي حطيتي déclaration خصك تجيب معاه كاع المسائل ديالها اللي كيمشي معاها. باش تقدر تدونها. donc ماشي الديوانه اللي كتبلوكي، ولكن الادارات الاخرين لكل produit وفين خصو، علاش من طريق خصو ياخذ. بالنسبة للديوانه كما قلت لكم، يعني الدور ديالها هو كتحمي السوق الوطنية والسوق المحليه، يعني اللي كتشي production locale هي كتحميها. ال live enregistré غير enregistré، ولكن je pense كيبقى غير واحد النهار ولا شنو هو. ما كيهمش enregistré ولا لا، ولكن غيبقاو، يعني غادي تفهم ان شاء الله. حاول تتبع وغادي تفهم، وغيكونوا des reels اللي غادي تقدر تستافد منهم شويه. قلت لكم الديوانه الدور ديالها هو انها كتحمي السوق المحليه، يعني الا كانت شي production locale كتكون عارفه الثمن ديالها. هي شكرا اللي كتب هادشي هذا، شكرا ابدال، شكرا. Donc قلت لكم كتحمي السوق المحليه. علاش؟ كيفاش كتحميها؟ وانه اي واحد يبدا يدخل سلعه ودير شي produit اللي كاين localement، كيتنتج محليا، راه كيفرضوا واحد النوع ديال كيكونوا دايرين مطلعين ال barème ديال الديوان. يعني انت باش تدخلوا، الا انت جبتي بدرهم والسوق محلي مثلا كيتنتج مثلا ب 60 ريال ولا 4 دراهم ولا ما نعرف، تيقول لك اودي راه localement ها بالثمن ديالو، وانت جايبو بدرهم، ديك بدرهم ما يمكنش لك تدخلو en taxe لك ولا تخلص الديوانه على 5 دراهم. يعني انت باش ملي تخلص عليه على 5 دراهم وتجيبو بدرهم، كيتزاد عليك الثمن، كتولي انت بز منك ما تبيعش قل من داك اللي في السوق باش ما غاديش تهلك ليه الشركة ديالو ولا المنتوج ديالو. يعني ما كتكونش واحد كتكون واحد concurrence اللي هي loyale، يعني ما ماشي كتجيب السلعه. الناس هنايا دايرين، يعني مستثمرين في وزينات، كيخدموا الناس، كيخلصوا الضرائب وكل شيء، وانت تجي عندك غير الفلوس، تجيب السلعة من برا وغادي تبدا تطحن لهم، طحن هاد الناس اللي كيديروا هادشي كامل محرك الاقتصاد. donc هذا هو الدور ديال الديوان، من غير ان مثلا كتحميها من les drogues ولا هذاك، يعني كتكون هي كتحمي الحدود والناس اللي كيديروا مثلا اللي كيديروا stupéfiants، داكشي ديال المواد الممنوعه اللي كتصدر ولا، يعني هذه كامل تما كيراقبوا الدور ديالهم. ولكن حنا اللي كيهمنا هو انها كتحمي السوق المحليه، انها كتجمع ال recettes. مثلا كتخلص الديوانه، ديك ال recette اللي كتجمع الديوانه هي باش كتنعش الخزينة ديال الدوله، باش كتخلص التعليم، تخلص دير استثمارات في الطرقات والبنية التحتية وما الى ذلك. اذا كما قلت لكم، الديوانه ماشي اللي كتبلوكي، ولكن اللي كيبلوكي كما قلت لكم راه كل produit عنده ادارة من الادارات اللي كنا نهضروا عليهم. يعني انت خصك تكون عارف produit ديالك اشنا هو، لاش كيصلح، واش مواد غذائية باش لونسا، واش مواد الكترونية اللي فيها مثلا بلوتوث ولا الويفي ولا هذا خصك تمشي عند l'ANRT، واش منتوج اللي هو مثلا حوايج ولا كذا اللي ضروري خصك دوز على l'IMCI وكيمشي laboratoire وخص يكون في واحد المعايير ديال الجودة معينه. انت خصك تكون عارفهم وتكون قال ال fournisseur ديالك بانه راه ال produit خص يكون على الاقل مطابق الجودة ديال الايزو، المعايير ديال المسائل. يعني هادشي كامل خصك تكون انت فاهم ال produit ديالك قبل ما انك تمشي تبدا تقلب على برا. يعني انت ملي كتكون مسلح من هادشي هذا وعارف هادشي كامل، بلي كتمشي تبدا الخطوة الاولى اللي هي ال sourcing وتقلب على fournisseur على برا، كتكون انت فاهم وانت كتقلب على برا، كتكون داير في بالك بان راه المنتوج ديالي ها كيفاش خصو يكون. ملي كتلقى، واخا تلقى ثمن طايح، كتقارنو مع السوق، كتلقى مثلا واحد الهامش الربح اللي هو خيالي، كتقول انا ندير fortune، ولكن انت السلعة كتجيبها كتولي خاسر كلشي. تكون شاريها وخلصتي ال transport، جبتيها حتى للمغرب وهادشي كامل، وملي كتمشي laboratoire كيقول لك ودير السلعة راه ما صالحاش. يعني انت هنا كيولي عندك حل من الجوج، يا اما ترجع على برا من هذاك اللي جبتها من ترجع عليه وانت خاسر كلشي، ولا كتقلب على شي client في شي بلاد اخرى اللي ما عندهاش مشكل ديال الجوده، ولا كيتحرقها ولا المهم destruction، وتا هي كتخلص عليها. هذاك ديال تحرقها وهذا راه تخلص على البوامبيه والجدارميه اللي كيمشي والشركة اللي غدير destruction، هادشي كامل كتخلص. اذا هذا هو الاهم، يعني انك تكون عارف ال produit ديالك. هذه هي النقطة الاولى، تفهم ال produit ديالك مزيان، تكون فاهمه مزيان. الا ما فهمتيش، ما كنتيش فاهمو، كتمشي تقلب على fournisseur كيقول لك ويشرح لك ويعطيك فيديوهات وتاخذ data sheet، يعني ال data sheet والمسائل كلها. بالنسبة للخضره نديروا على شي live بوحده، لان الخضرة معقدة وحاجه اخرى عاوتاني على ما اخر. حنا كنهضروا دابا d'une manière générale، ومن بعد تكون فرصة اننا نهضروا على داكشي اللي يكون spécifique. قلت لك ملي كتفهم produit ديالك، يعني ملي كتكون تقلب عليه كتكون داير في بالك، عارف يعني عارف المراحل اللي يدوز منها، شنو كيتسناك، باش تكون قاد الامور ديالك كما ينبغي. Donc حنا دابا هادو هما الادارات تقريبا اللي كاينين، ولا الا فهمتي غير هاد الادارات هادو راه الخير والبركه، يعني كتكون. مسلح كما تنقولوا. ملي كتجي المرحلة الثانية ديال انك تقلب على les fournisseurs، كتكون كتقلب عليه وكتقلب على ال produit وانت داير في بالك هذا الشيء اللي هضرنا عليه قبل. يعني ملي كتقلب على ال produit وكتلقاه بالمواصفات اللي بغيتي، المسائل اللي بغيتي، كاين les produits اللي قبل ما كتشارجيهم خصك ضروري، قبل ما كدير chargement في البلاد الاخر من عند ال fournisseur، خصك ضروري تكون وجدتي لهم راك في المغرب، بحال مثلا les produits pharmaceutiques ولا ديال les compléments alimentaires، خصك déjà تكون مسجلهم في وزارة الصحه، جبتي les échantillons، جبتي كاع الوراق ديالهم، داك ال notice وداك الشيء، وعطيتيهم لل DMP وتسنيت واحد الشهر ولا شهرين كيدرسوهم وداك الشيء، واش كيدخل ماشي واحد، واش هذاك السيد اللي عطاك الحق انك تجيبهم واش هو autorisé باش يدير l'export. هادشي كامل كيشوفوه، من بعد كيعطوك الرخصه، على هذاك الحق تبدا تجيب هذاك الشيء. donc كاين شي حوايج اللي ماشي مشكل، يعني تا كيجيو هنايا للمغرب عاد يمكن لك تبدا الاجراءات، ولكن كاين الحوايج اللي كديرهم à l'avance، يعني préalable. donc هنا هادو خصك تعرف هاد المسائل. donc une fois انت ك décider انك عرفتي ال produit اللي غادي تجيب وهادشي كامل فهمتي كلشي، راه كيبقى لك غير ت négocier، تقلب ال fournisseur الاول، الثاني، الثالث، البلدان، على حساب عاوتاني الاتفاق ديال التبادل الحر. الاتفاق ديال التبادل الحر، المغرب عنده اتفاق ديال التبادل الحر مع بزاف ديال الدول. كاين ال bilatéral وال multilatéral. ال bilatéral هو اللي كيكون بين المغرب وبلاد، وال multi اللي كيكون بين المغرب وبزاف ديال البلدان، بحال مثلا المغرب مع الاتحاد الاوروبي كتسمى multilatéral، والمغرب مع الميريكان كتسمى bilatéral، مع المغرب ومع الامارات bilatéral، مع مصر. ولكن multilatéral بحال الاتحاد الاوروبي، بحال l'AELE مثلا. l'AELE هي l'association ولا l'association économique de libre-échange اللي داخله فيها السويد، ليشنشتاين، النرويج، شي اربعة البلدان هما كاينين في الاتحاد الاوروبي ولكن ما داخلينش، كاين في اوروبا ولكن ما داخلينش الاتحاد الاوروبي، دايرين association بوحدهم. بحال مثلا ال Quad، ديال ال Quad اللي هي سمات ال Quad لان هي Quad هي اربعه، يعني في اربعة البلدان: المغرب، مصر، الاردن، تونس. وهاد الدول هادو كلهم عندهم اتفاقيات مع مصر ومع الاتحاد الاوروبي، مع تركيا pardon والاتحاد الاوروبي. يعني قالوا علاش ما تكون عندنا اتفاقية مع بعضياتنا باش اي سلعه جات من الاتحاد الاوروبي الوحدة في هذه البلدان تقدر تعاود تمشي لوحده من هذه البلدان وتحافظ على l'origine ديالها. يعني حيت normalement ملي كنهضروا على باش تستافد من التخفيض الجمركي، خص البلاد تكون كتسمى origine provenance، جاية من ديك البلاد والاصل هذيك البلاد، عاد تقدر ما تخلصش الديوانه. donc هاد الربعه هادو عندهم اتفاقيات مع اوروبا ومع تركيا، قالوا نديرو حتى مع بعضياتنا. غير هو في هذيك ال certificat d'origine كتكون كن mentionner واش كاين ال cumul ولا non cumul، يعني واش البلاد اللي دخلات، واش السلعة واش دخلت البلاد واحدة من هاد البلدان، واش كاين شي تحويل ولا ما كاينش. يعني كت mentionner ها وكتخدم على راسك. هذه كتسمى multilatéral، هي اتفاق ديال اكادير ولا ال Quad. كاين عاوتاني ديال جامعه الدول العربيه، السلعة مثلا اللي جاي اي دولة داخله في اي دولة داخله جامعه الدول العربيه، automatiquement راها تقدر راه هي داخله في هذا الاطار هذا. Donc هذه مهم حتى، يعني ملي كتكون كتقلب على ال fournisseur، يعني كتشوف، ما كتشوفش على الثمن، كتشوف الثمن، كتشوف الجوده، كتشوف القرب الجغرافي. مثلا اللي كان يتقام لك transport خاص، كتشوف الثمن ديال ال transport، وكتشوف اتفاقية التبادل الحر. الصين هي الارخص، علاش؟ لانه واخا كتخلص الديوانه وكلشي، كتقام لك رخص من البلدان الاخرى، لانه الوزينات كاينين تما، وهي مصنع ديال العالم. يعني الجوده، انت وجهدك، لو بغيتي الجودة راه كاينه. Hermès كتصايب تم كما كيتصايب مثلا الحوايج ديال 5 دراهم، الفولار ديال 5 دراهم كيتصايب في الشينوا، الفولار ديال شانيل اللي يساوي مثلا 10000 درهم ولا 15000 درهم حتى هو كيتصايب تما. يعني يمكن لك تخيل، يعني كلشي كاين تما. يعني انت وفين بغيت تحط راسك، انت شنو باغي تجيب. من بعد هادشي كامل، يعني كيبقى المشكل فين كاين؟ غير في الموردين الموثوقين، واش مزيانين، واش هادو. يعني هنا soit كتكون ك déplacer sur place، soit كيكون شي مثلا شي عميل مثلا partenaire ديالك ولا اللي كتكون ما يمكنش دير كلشي. انا تنشرح لك هادشي هذا باش تفهم، ولكن ما كاينش انك تقدر دير كلشي. ما يمكن، اللي كيبغي يدير كلشي ما كيدير والو. انا كنشرح لك هادشي باش تفهم، تعرف شنو كاين، حيت ملي كتكون انت كتحاول كتقلب على partenaire وانت فاهم، ماشي وانت جاهل. ملي كتكون انت فاهم، يعني ملي كتناقش معاه ولا ملي كتكون كت négocier معاه، كتكون عارف. ماشي يقول لك لا راه انا خصني نديرها، خصك تخلصني بهذا القدر، علاش؟ لان ندير كذا وكذا، وانت اصلا عارف processus. يعني انت راه كت hirer، يعني كتخدمو غير باش يسهل عليك ولا باش ما تطيحش في المشاكل، لانه هو كاين هو sur place، اما ال processus انت راك عارفه، يعني حتى واحد ما كيدوز لك الدكاك. هذا هو الاهم. هادشي علاش اي واحد بغى يدخل شي مجال خصو يفهمو ويعرفو، يقرا عليه ولا يتفورما فيه. وهذا المجال دابا ماشي تقول حكا راه حيت ما قريتش في la fac ولا درت ماستر ما غاديش نفهمو، هذه غير هضره. يمكن لك تفهم المجال ديال l'import export واخا ما عندكش ماستر، واخا ما قاريش كاع نهائيا، واخا ما قاريش، يعني كتعرف غير تكتب وتعرف غير شويه، حتى ما كنتيش كاع تكون كتفهم، تكون غير كتفهم، يمكن لك تفهم هذا المجال، لانه هو تجربه اكثر منه عنده علاقة بالتجربة اكثر ما عنده بالقرايه. ماشي بحال مثلا نقول لي مثلا انا ولي directeur financier ولا هذا اللي خصك تكون تفهم في l'Excel وتفهم في comptabilité وتفهم la loi ديال loi fiscale وتفهم في هادشي كامل. لا، هاد ال domaine غير تطبيق. c'est vrai خصو شوية القراية وشوية كذا، ولكن انا في انطلاقا من التجربة ديالي انا تنقول بانه حتى الناس اللي ما قارينش، غير التجربة وهذا، يدخل المجال غادي يفهمو، يقدر يدير العجب. Donc كما قلت لكم، une fois كت maîtriser هاد المسائل كامله، كتكون قلبتي على ال produit ديالك في la Chine كما قلت لكم، في كاع الدول، وكتشوف الدول اللي عندنا معهم اتفاقية ديال التبادل الحر باش تقدر ت comparer وتعرف تقارن، ماشي غير الثمن ولكن الجوده، الثمن، الوقت. مثلا نجيو من هاد البلاد يجيني في شهر، وبلاد اخرى يخصو 4 شهور. مثلا ال transport هذا، حيت في ال total مثلا هاد les éléments، هاد المكونات، واخا كيبان لك بانهم مثلا كاين بزاف ديال المكونات، خصك كلهم تراقبهم وكل تشوف الثمن ديالهم والوقت ديالهم باش في الاخر تاخذ القرار. القرار ما يكونش عشوائي. ماشي انت كتشوف غير ثمن السلعه، ثمن السلعة راه تم، ولكن السلعة شحال خصها طريق، يعني خصها transport، خصها ديوانه، خاصها واش كتخلص الديوانه 100% ولا لا على حسب البلاد اللي جايبه منها. يعني هاد المسائل كلها كتراقبها، يعني ماشي غير لقيتها انا في الشينوا لقيتها ب 100 درهم وفي تركيا لقيتها غير ب 10 درهم donc نجيب من تركيا، ولا في الشينوا لقيت الجودة عيانه وفي تركيا لقيتها مزيانه ولكن انت لا. هذيك تما هذيك كتسمى الثمن اللي هو من بعد نهضروا على les incoterms وغادي نناقشوا. حتى دابا حنا غير كنحاولوا نديروا غير نظره شاملة غير باش تستانسوا تعرفوا المكونات. donc انا ملي نلقى produit راه ما غاديش غير نشوف غير الثمن بوحدو، ولكن كتشوف الثمن وكاع المسائل الاخرى اللي كتعلق بالطريق كلها، يعني الثمن السلعه، l'emballage، المسائل تما، الديوانه تما، transport اللي هو ال shipping من تما حتى المغرب، dédouanement، les frais locaux، transitaire، transport من المرسى عندك، stockage، شحال ديال الوقت غادي تبقى عندك، الضرائب، هادشي كامل كتحسب باش تقدر تعرف. مازال نقولوا كاين شي حوايج اللي كيكونوا هنا local يقول يتشابهوا، ولكن الثمن تا هو الثمن مثلا ديال ال produit تا هو كيدخل في عين الاعتبار، يقدر يغير. ولكن باش كن comparer بين بلاد وبلاد ولا بين fournisseur و fournisseur، يعني كنشوف هادشي كامل، يعني ثمن السلعة وال transport والديوانه، l'emballage والوقت حتى هو. و bien sûr اهم حاجة هي قلت لكم كتشوف البلدان اللي عندهم معاهم اتفاقية التبادل الحر باش كتشوف واش كاين غيكون شي تغيير ولا لا. الا كان تغيير مزيان، الا ما كانش راه من الاحسن كدوز مثلا على تركيا ولا على الصين. واغلبيه الاحيان الناس كيمشيو للصين، لانه حتى كاين حتى يعني كاين الوفرة زائد الثمن وحتى الجودة بطبيعة الحال. انت واللي بغيتي، انا في الشركة تقدر تعطيك ثلاثة الانواع، يعني ثلاثة ال level ديال الجوده. تقول لك مثلا هذه الجودة مثلا le choix 1 مثلا بدرهم، ولا اقل من ب 10 ريال، ولا اقل من ب 4 ريال، يعني انت وفين بغيتي تحط راسك. donc حنا مثلا لنفرض اننا لقينا المنتوجات ولقينا هاد المسائل كامله، يعني كيبقى لينا غير نجيبو السلعه. يعني هنا شنو كيبان لك؟ كاين شي حاجة سميتها اللي هي ال transporteur، اللي هو ال shipping. ال shipping باش تعرف ان الشركة ديال ولا مثلا الشحن فيه جوج الانواع. يا اما تكون كتواصل مع الشركة ديال الشحن اللي عندها الباطوات وهذا اللي كتسمى shipping line، واما كتواصل مثلا مع freight forwarder اللي كيقول commissionnaire. freight forwarder شنو هو؟ داك الوسيط اللي كيكون بينك وبين الشركة ديال الشحن الدوليه. علاش كيقول لك لا انا نمشي مع shipping line نيشان، ما نمشيش انا مع ال freight forwarder؟ هو الفرق بيناتهم ان ال freight forwarder كيقدر يقدم لك بزاف ديال les services، اما ال shipping line كتقول لك جيب لي ال bateau، خص يكون عندك اولا bateau، pardon، خص يكون عندك conteneur complet. كيقول لك تجيب لي البلاصة الفلانية وانا غادي نهزو لك نجيبو لك ال port ديالك. اما ال freight forwarder يقدر كيشوف لك ال partenaire ديالو هو في ديك البلاد، l'agent ديالو في ديك البلاد اللي كيدير لك ال dédouanement تما، يقدر يبدل لك l'emballage، يقدر يدير لك يهز لك السلعة من l'usine ديالو ديال ال fournisseur ديالك ويدير لك ال dédouanement ويجيب لك حتى المغرب. shipping line ما كيديروش هادشي هذا، الا بحال مثلا الشركات الكبار اللي كيعندهم بزاف ديال les conteneurs كيخدموا نيشان مع les shipping line لانه كيتقام عليهم رخص. ولكن علما انه كاين les freight forwarder اللي كيكون ارخص من shipping line. علاش؟ لانه كتلقى عنده واحد مثلا شي trafic كبير في شي port معين، عنده client ات كبار وكثار وداك الشيء، كيعطوه ثمن تفضيلي، لانه مثلا كاين اللي كتلقاه كيقول لك كيدير 3000 conteneur في العام في واحد la ligne معينه. donc shipping line كتعطي هي ما تقدرش تبيع كاع بغلا منه. لانه مثلا بحال كتولي كتنافسو ولا بحال يقدر يمشي عند واحد اخر، هو كتحاول معاه تعطيه ثمن تفضيلي باش يبقى معاه. donc كما قلت لكم، بالنسبة لل shipping transport كاين يا اما كيكون جوي ولا بحري ولا عن الطريق. يا اما كتخدم مع الشركة اللي كتملك ال matériel مباشره، يعني shipping line، واما مع واحد اللي هو freight forwarder اللي كتلقاه ديما كيكون عنده les agents وكي maîtriser، كيكون يعني عنده الحرفة اكثر ما عنده ال matériel. بالنسبة للنقل البحري ولا البحري، مثلا بلدان اللي بعاد منه وداك الشيء، ما عندكش طريقه اخرى من غير النقل البحري، من غير transport maritime، مثلا la Chine وهذا. ولكن اللي خصك تعرف في البحري، مثلا كاين groupage وكاين ال complet. مثلا كاين اللي تيقول لك انا باغي ندير l'import export ولكن ما غاديش نقدر نبدا، لا خصني ملايين. تقدر تجيب مثلا غير palette، une palette مثلا فيها واحد 2 طون ولا نص طون ولا حتى 10 كيلو، حتى 5 كيلو، ما كاينش مشكل. اللي باغي بدا صغير يقدر يجيب ال groupage، يقدر يجيب حاجة صغيره. هما شنو ديك ال freight forwarder كي regrouper السلعة ديالك مع ناس اخرين وكتجي في conteneur وكتجي للمغرب وكتدونها. يعني ماشي بالضرورة خصك تبدا كبير. وهذا يستحسن ان اي واحد كيبغي يدير ال commerce international يستحسن انه يجرب، باش يجرب quantité صغيره، يجيب السلعة يجربها، يعرف processus كي دايره، يعرف حتى داكشي اللي تعلم ليه وشافو واش داكشي بحال بدا يطبق فيه. انا نجيب السلعه، تلاحظ كاع المراحل اللي دوز منا غتكون قليله، الثمن ديالها اللي خلصت قليل، زائد كاع المصاريف ديالو كل ما يكون بحال شي درس ديالك كتعلم به. والمرة الاولى والثانية والثالثة كتبقى من هنا عاوتاني حتى في البيع كيجيك ساهل، لانه عندك quantité كبيرة قليله، ما كتبقاش تفكر بزاف في ال warehousing، يعني stockage، ما كتبقاش تفكر في المصاريف بزاف، ما كتبقى تفكر في كاع المصاريف ديالها، في الخدامه، بزاف الحوايج. يعني تكون عندك داكشي gérable، يعني تقدر ت gérer، تقدر تغلب عليه. ملي انت كتفهم السوق كيفاش داير، حتى البيع مثلا، البيع كيكون ثقيل مثلا يلاه بادي وكتدخل على ال concurrence كاينه وداك الشيء، يعني كتلقى بلاصتك في السوق. علاش؟ لان اصلا انت جايب غير شويه، ولا كانت الجودة خلاص، يعني دغيا كت découler داكشي في ال marché. يعني هذه احسن حاجة يدير الواحد، يبدا صغير ويبدا بال groupage، يجيب ال groupage باش يقدر يعرف السوق، يعرف الطريق ويفهم مزيان commerce international كيفاش غادا، باش يقدر يبدا ي scaler، يعني يبدا كيكبر بشوية بشويه. donc كما قلت لكم، بالنسبة لل transport كاين ال routier، maritime، aérien. ال maritime راه فيه ال complet، يعني كيكون complet هو conteneur كامل، يعني كتجيب conteneur عامر، هي 20 20 ولا فيه 6 متر في الطول او 40 فيه 12 متر في الطول. اما العرض هذا تقريبا راه بحال بحال، الفرق هو داك ال high cube كيكون زيد واحد شي 30 سنتيم je pense. و bien sûr كاين ال conteneur، كاين الفريغو، كاين الطول اللي غير الطوله، يعني حديد، على حساب ال produit. نفس الشيء عاوتاني حتى في ال routier اللي في الطريق، غير هو ال routier ميمكنش كدير مع البلدان البعاد، كدير مع البلدان اللي كيكون في نفس القارة ولا كيكون واحد الربط بيناتهم، بحال مثلا المغرب مع اوروبا ما كاينش مشكل، يعني تقدر دير transport routier من المغرب اوروبا كامله. بالعكس حتى لتركيا حتى هي كتمشي، كنجيبو السلعة في الطريق في les remorques، غير هي شوية كاين عندها جوج طرقان، يا اما كتجي الطريق العادي، يعني من تركيا وكتكمل على بلغاريا وكتجي حتى المانيا وفرنسا ومن بعد اسبانيا وتدخل المغرب، واما كتجي حتى لطاليان ومن بعد كتشارجا في bateau وكتجي حتى لطنجه. حتى الانجليز هما كنصيفطوا لها السلعة في les remorques وكيجيو عاوتاني السلعة كتجي حتى هي في الطريق. donc بالنسبة لاوروبا وافريقيا الشمال افريقيا malheureusement ما كاينش، راك عارف الطريق محبوسة بين المغرب والجزائر. ولكن بالنسبة لاوروبا كيديروا الطريق من اوروبا لفرنسا، لتونس، من اوروبا للجزائر والمغرب عاوتاني. المغرب وافريقيا جنوب الصحراء كنديروا ال transport، ما كاينش مشكل، في الرميك وفي الكاميوات كيمشيو مثلا السنغال، مالي، موريتانيا، النيجر، بوركينا، حتى la Côte d'Ivoire كتمشي حتى لكوطونو، ما كاينش مشكل. كتمشي السلعة حتى نيجيريا بعض المرات كتمشي في الطريق، غير هو شي حاجة اللي كتستحق لانه كيكون غالي بزاف. امتى كتمشي مثلا البلدان اللي بعاد في الطريق بالنسبة لجنوب الصحراء؟ الا كانت شي حاجة اللي عندها قيمه، بحال مثلا ملي كنهضروا مثلا على ال matériel ديال بحال تيسارة المغرب و OCP كيمشي كيستعملوا الطريق بزاف، لانه كيصيفط شي حاجة قيمة والوقت، يعني كيكون عنده مشكل الوقت. بالنسبة ل l'aérien راكم عارفين l'aérien فيه غير ال groupage، يعني اي حاجة بغيتها من اي بلاصة في العالم. غير هو في l'aérien بغيتكم تعرفوا جوج الحوايج: l'aérien كاين الكارغو، كاين l'express. الكارغو هو ملي كتلقى طيارة خاوية من الداخل، ما فيهاش البلايص، ما فيهاش الكراسي. كاين des lignes اللي كيكون عليهم الاقبال بزاف، كيديروا لهم طيارة كارغو خاصه. مثلا واحد la ligne، مثلا نقول مثلا CDG كازا، مثلا شارل دوغول كازا، هذا مثلا تلقى جوج طيارات في السيمانة ولا ثلاثة ديال الكارغو، يعني خاصين غير بالكارغو، ما كاينش ال passager، كاين غير الكارغو. السلعة كتجمع، كيدير ال groupage، يعني كتجمع السلعة حتى كيوصل داك النهار تجي في الطياره، وكيجمع داكشي كامل كيجيبو للمغرب. اما الاكسبريس غالبا كتكون مثلا DHL، FedEx، UPS، كيكون les petits courriers اللي كيتقاموا غاليين. اشنو كيديروا؟ كيهزوهم في الطياره، يعني تقريبا كيكون l'expédition كتكون كدير 24 ساعه. حطات السلعة اليوم، الغد ليه كتوصل عندك فين ما كنتي. لا تعطلات تكون مثلا كاع 48 ساعة maximum، على حسب البلاد من جايه. يعني هذا هو، ولكن تيكون غالي. يعني مثلا اللي كيدير ال transport aérien international خصو يعرف الا كان واش rapide rapide ديال بصح ولا بين وبين. مثلا ملي كتجي من la Chine كدير 7 ايام. علاش؟ لانه تجي من la Chine دير مثلا دبي ولا دير مثلا اسطنبول ولا دير الدوحة ولا هذا، على حسب la compagnie اللي اختاريتي كدير l'escale. كتجي مثلا من la Chine كدير مثلا واحد 12 ساعة ولا شنو هو، كتبقى تما واحد النهار ولا يومين، كتجمع بزاف ديال السلع ديال عباد الله. عاد فاش عاوتاني كتجي للمغرب كدير dispatch من ديك البلاد للمغرب، كدير واحد 7 ايام، مثلا نهار اللي ديال ال dédouanement وهذا في المغرب، عاوتاني واحد النهار ولا شنو هو، في ال total واحد 5 ايام، 6 ايام، 7 ايام maximum. اما الاكسبريس راه كيدير بحال من la Chine هنا راه يدير مثلا واحد يومين ولا 3 ايام max. من la Chine يجي غالبا يدوز لالمان ولا هذا، ومن تما غادي يجي للمغرب. هذا هو الفرق بين الاكسبريس وال cargo. ال cargo يعني يستحسن ان مثلا يكون عندك سلعه اللي ثقيلة كدوزها كارغو ديما، بلا تسول la compagnie aérienne، تقول لهم الله يخليك راه بغيت نجيبها كارغو ماشي اكسبريس، لانه غالي والفرق مثلا غير يومين 3 ايام، donc كتصبر. donc هذا هو الانواع ديال ال transport: routier، maritime، aérien و complet ولا groupage. ال complet راه كما قلت لكم كيكون كتاخذ الرموكه كاملة ولا ال conteneur كامل، وال groupage راه غير داكشي اللي عندك قليل ولا كثير، كي هما كيجمعوا لك مع الناس الاخرين اللي بحالك تما عندهم غير شويه، وكيجي في conteneur. يعني هذا هو المعروف عالميا. donc انت en tant que زعما importateur، هادشي اللي خصك تعرف، تكون عرفتي ال produit، عرفتي شنو الاداره اللي خصك تمشي تدق بابها باش تاخذ الوريقات ديالك. خصك تعرف واش هذيك الوراق اللي خصك واش قبل من ال chargement ولا من بعد ال chargement، يعني تجيب السلعه. خصك تقلب على ال fournisseur وتشوف بان داك ال produit اللي تجيب يكون مطابق المعايير الجودة ديال المغرب، باش ما تحرقش ديك السلعة ديالك ولا تحبس وتصدق خاسر. خصك تعرف ال produit ديالك واش غتجيبو complet ولا groupage، واش غتشوف ال shipping line direct ولا ال freight forwarder، على حسب l'Incoterm. l'Incoterm انا هاد les Incoterms خليتهم حتى الاخر غير باش حيت ما نهضرش فيهم بزاف بزاف ديال الهضرة فيهم. les Incoterms بحال تقول واحد les codes بيهم باش كنتناقش انا ولا باش كن négocier مع ال fournisseur. ملي كنقول لك واحد الكود معين بيه باش كنعرف شكون اللي غادي يخلص شنو. انا بلا نقول لك مثلا الله يخليك عطيني الثمن ex work، يعني عطيني الثمن في المحل ديالك وانا اللي غنتكلف بكل شيء من عندك حتى لعندي، transport international، dédouanement في بلادك، dédouanement في بلادي، كلشي عليا انا. بلا نقول لك مثلا عطيني الثمن وعطيني DDP، يعني راه كلشي عليك، جيب لي السلعة حتى للدار. ملي نقول لك مثلا côté fret، يعني راه كلشي عليك حتى المرسى ديالي، وانا غادي ندون السلعة هنا ونجيبها للمحل ديالي. يعني هادو كيتسموا بحال واحد les termes، des termes de négociation ديال commerce international، اللي بيهم باش كنعرفوا كل واحد اشنو غادي يخلص وتالين والمسؤولية ديال كل واحد وال risque على من، شكون اللي غادي يهز ال risque ديال واحد الحاجة منين تالين. هذا هو الدور ديال les Incoterms. اصلا دايرهم ال chambre de commerce internationale، ماشي l'OMD كما تيقولوا الناس، ماشي المنظمة العالمية للجمارك ولا المنظمة العالمية للتجاره، لا، كدير chambre de commerce internationale. كل 10 سنين كيدير لهم mise à jour، ودابا ال version الاخرى اللي خدامين بها دابا يدير 2020، 2030 غادي عاوتاني يديروا لهم ال mise à jour. donc généralement هذا هو ال processus. يعني نعاود ندير واحد ال briefing دابا، غير واحد ال résumé غير باش تعرفوا غير les étapes اللي كاينين. من بعد ان شاء الله راه غادي نناقشوا كل حاجة بوحدها. donc كتعرف ال produit ديالك مزيان، كتعرف الادارات اللي كاينين، وكتعرف ال produit ديالك اشنو الادارات كيحتاج ليهم، حنا هضرنا عليهم. donc تعرف كون عرفتي ال produit ديالك شنو الادارة كيحتاج ليها. Oui، l'assurance هي مهمه، عندك الصح، l'assurance هي مهمه، ولكن زعما ماشي obligation. l'assurance ماشي راه مهمة ولكن ماشي obligation، يعني ما كتحبسكش. في الديوان ما غاديش يقول لك علاش ما درتش l'assurance، ولكن انت يستحسن انك ت assurer السلعة ديالك. مثلا في دول اخرى في افريقيا l'attestation ديال l'assurance ماشي مهمه، اكثر مهمه، ولا ما درتيهاش قبل ما توصل السلعة كتخلص pénalité. هنا في المغرب لا، غير هنا في المغرب خصك دير l'assurance localement، يعني في شركة تامين مغربيه، باش encourager les assureurs marocains. حتى داك CIP و CIF، l'incoterm CIP و CIF في المغرب راه ممنوعين. علاش؟ لانه داخله فيهم l'assurance، بحال كتخلص l'assurance على برا، وهذه ممنوعة في المغرب. donc نعاودو نقولوا كتعرف ال produit ديالك، تعرف شنو هو، شنو مناش كيتكون، لاش كيصلاح، المسائل ديالك كامله، باش تقدر تعرف شنو الادارة تحتاج ليها في المغرب، باش تشوف الاوراق، واش تصايب الاوراق قبل ما تاخذ السلعه، ما تجيب السلعه، ولا حتى تجيب السلعة في ال port عاد تبدا ال processus، ولا غير قبل ما توصل. donc هادشي كامل راك تعرفو. زيد على ذلك كتبدا تقلب على ال fournisseur، كتكون عارف les normes، باش كتبدا دير هاد ال produit اللي بغيت بهاد les normes ديال ايزو بهذا، باش الناس اللي كي حسب لا تجيب ديك l'OCC سميتو COC، Certificate of Conformity، خص يكون مطابق المعايير الجودة ديال المغرب. بين قوسين هاد ال COC راه هضر، ما تقولوش ما هضرناش عليها، ولكن راه داخله في داكشي ديال ال MCI، يعني راه غير وثيقة كتجيب الناس ديال ال MCI، يعني راه automatiquement راه كاينه في الادارة ديال، هضرنا على الاداره ديال ال MCI. donc ملي كتعرف ال produit ديالك وتعرف شنو الاداره، كتقلب على ال fournisseur وتقلب على الثمنات اللي مسلكينك بالجودة اللي بغيتي انت، اللي مطابقه للمعايير ديال المغرب، المهم minimum possible. ومن بعد راه ديك الساعة انت كتبقى تلعب على حساب اللي كتلقى. مثلا produit ما تجيش مثلا sur qualité وما تجيبش حتى ال qualité عيانه، يعني انت التموقع ديالك في السوق، واش انت كتبيع الجودة ال top ديال الجودة ولا بين وبين، ولا كتجيب غير l'entrée de gamme، يعني غير داكشي اللي منه ما يقولوش لك لا باش تبدا. من بعد كتقلب على les fournisseurs كما قلت لكم. fournisseur خصو يكون reliable، يعني يكون موثوق منه وداكشي، وكاين طرق بزاف باش نعرفوهم. من بعد خصك تقلب على شركة الشحن اللي عندك transport داكشي. et après راه السلعة فاش تجي توصل هنا للمغرب تقلب على transitaire ولا تكون déjà مقلب عليه، باش تقدر دير dédouanement في المغرب. هادشي ديال dédouanement، كيفاش كدير dédouanement وهاد المسائل كاملة، مع الوقت ان شاء الله غادي نمشيو دقه دقه. نتمنى دابا نكون زعما كنت يعني توفقت انني عطيتكم واحد النظرة عامة على ال commerce international وعلى l'import بالخصوص، وفهمتوا المكونات، حيت دابا اهم حاجة كما قلت لكم، اي حاجة بغيت نديرها خصني ن décortiquer ها، بحال كنقطع الاجزاء ونعرف كل جزء لاش كيصلح وفين كيبدا وفين كيسالي، باش تجيني الخدمة ديالي ساهله وما كنلقاش مشاكل وانا كنخدم. مهم غادي ندير من بعد غادي ندير واحد اللعيبة باش نقول لكم زعما لا عنده شي اسئلة وهذا غنبقاو نجاوبوا عليها من بعد. Oui, transitaire، transporteur، consultant، formateur، كاع داكشي. Donc من بعد راه نحل لكم هذا الباب هذا انكم تطرحوا اسئلة ونجاوبكم. بطبيعة الحال الاسئلة تكون مقتضبه وداك الشيء، باش الواحد يستافد. وان شاء الله نتمناو من الله تكون هاد المنصة هذه غير نديرو فيها يعني نتبادلوا المعلومات والرؤى. بطبيعة الحال ما كنفهمش كلشي، ولكن كل واحد كيفهم حاجة وواحد كيكمل الاخر. وان شاء الله ماشي غير يعني شي مرات نكون انا، شي مرات نقدر نجيب لكم ناس. مثلا حتى دابا بليت نهضروا على ال commerce international، كاين ال core competency، يعني واحد المعلومات اللي هي بحال تقول واحد les compétences خصهم يكونوا فيك وانت كدير ال commerce international ولا import export و supply chain و logistique بصفة عامه. وكاين شي حوايج كيتسموا soft skills، ولا مثلا واحد les compétences اللي تكون غير تفهم فيهم، فهمتي؟ يعني soft skills ولا تفهم فيهم finance و marketing وال commercial sales وداكشي. مرة مرة غادي نجيبو des experts، les اصدقاء ديالنا وداكشي، يعني نقدروا نوجدوا مثلا مواضيع معينة اللي عندها علاقة بال domaine ديالو، عندها علاقة بال domaine ديالنا اللي هو commerce international، باش مثلا هذاك العيب ديال ال commerce international بحال كيكون مسلح مزيان، كيفهم ها ال commerce international، ولكن كاين شي حوايج اللي خصك تا تعرفهم، كيتسموا soft skills، باش الناس، حيت بحال دابا بزاف الحوايج انا ما كانش اللي يوريهم ليا، بقات الوقت هي اللي كتعلمني. كل مرة خصني نمشي ندير formation في هذه، ندير formation في هذا الشكل. يعني حتى في المدرسة كيقريك غير ال minimum ولا داكشي théorique، اللي كتدخل السوق، كتدخل ال marché ولا كتدخل السوق كتلقى حوايج اخرى ولا كتلقى داكشي. ماشي كامل، وبزاف يعني كتلقى بزاف المشاكل، كتبقى براسك انت العام كامل انت كدير formation غير باش ترقع راسك، يعني انت اصلا جاي مثقب، يعني ما فاهمش، فهمتي، مشتت، يعني ما كاينش اللي تيكادريك وتيقول لك كدير شي formation. Oui، تنديرو les formations، كاينه CourSave، تدخل هذا profile غتبان لك CourSave فيها les formations. Donc ان شاء الله غادي نمشيو دقه دقه كما قلت لكم، كل مرة يجي un expert في شي domaine معين اللي نستافدو منه جميع، واللي باش في الاخر يولي عندك un profil ديال شي واحد اللي كيدير l'import export ولا كيدير commerce international، ولكن متكامل، يعني كي maîtriser ال commerce international، وفي نفس الوقت هذوك les soft skills اللي هما اللي تيخليوك انك تسكيلي مزيان في ال domaine ديالك وتمشي مزيان، وهادشي اللي كنتمناو ان شاء الله. Donc السويعه ديالنا حنا ساليناها، نتمنى من الله تكونوا استفدتوا مزيان. Bon، واخا داكشي زعما الوقت قليل، ولكن على الاقل تكون كان عندكم فكره، خديتوا فكره، حيدات ديك الضباب على ال commerce international ولا l'import export بانه راه شي حاجة اللي واو، ولكن في الحقيقة هو راه غير خصك غير تفهم المكونات ديالو وتشد كل وحده وطاكا، يعني تفهمها بشوية بشويه، والامور غادي توضح. تنشكركم على الوقت ديالكم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يعني نكون متوفقنا انكم فهمتوا شي حاجة وتبدلات الراي ديالكم على ال commerce international. اذا امسية سعيدة للجميع والسلام عليكم. السلام عليكم، شكرا، مرحبا، شكرا للجميع، الله يحفظكم، بارك الله فيك، يلا مع السلامة، أمسية سعيدة.